سلام سلام فتواتن كورانن أمر العالم تركو نيشانالي بيتسا ببزل خمو سلامكم بزحتر فير اللي دقع بيتوي معري انكو عدما نافشانالي بسلام مساخو نيلو معنتي فيديونا زخوين كعني واقع نيجازا مسرحي أوسو من كلتا جزي ويكا أوسو من حد جزي كم تقولكم أعطيلكم نيرك بقالي مسار دما لو معنتي سولوسيو سلازي يا كاب سونيس كعرب زي العلاقة بايزوي تمساس عليه كل جزي سوني حدش نجار زرينا لو ما عندي سولوسيونيو سلازي نشتن كناش أرينا نيو سمينتو برد حشوات أزر كندين هو نزل كله بلوكيت هذا شاوي نيجز على مسرحي كندين هو نزل كنرينا استعبي دفت أمل نختك كتاتلو بآخرة يعدب نشان علي حدش تسخنكم سبسكرايب نبرا زخنكم كعا لايك شر بمقبر نخت برتات عني بتحتنا يلابو مالتيو لايك شر نتقور لي كابلبي إننا مسكنكم بعد لو ما عندي علة سلوس علة حمشتا ويكعا جانواري عسر تسلستا مالتيو بناي سمينتو واقع إنا كري سمينتو أبز حلفة كاو شحن حمشتا ميتن سالسان كاو شحن حمشتا ميتن سبعا يونيرو ياتون كابوتا نابوتا يفرع لو ما عندي رمو سالسا أرشي أبقى سالسا أرشي قال عسبع أرشي بمؤنس نفس الحمشتا ميتن وارد هو مالتنا زي فابريكا سمينتو أمانة أقاري نيرو أقدامي أو تحت زرح بيت سفنيرو جن إسو كاسوني سالس كجمريو أي تجزئين علي مالتنا دكابيت وين مارين قدي زاخرت سلسة مع تزاز أبي وامون نشتن كرناش تغييرو نزبايو بش حمشتي حساري خونن بتعمل خباري كن عبز خلت سلسة معرت زيك صار رح يبهر اللون تاني سكرينا عبز حس ساعات كن شي حمشتين هو مالتي كن ولا ندحر سريحو تفاوي كان ندحر سريحو ندحر بزح كفافيلو لو ما عنتون كأنسي خال ندحر راسي يسرح فين دمه لو ما عنتون كوسخ خلصيك تفضوا لكم كسر حاجة تسفان قبر مالتيو كأوقعني لو واقع برت ويكعا تندينو إنا كن حلف بعل عسر تشدشتا تندينو نحنتي فرا سلسة شحن 400 أبني برت من معينة قناش أيرينا نقداس أب حد برت وسخرينا نيو بعل عسر تشدشتا سلسة شحن 400 ناي ترك برتيو جين كتجوزها لهم تنقى أكبرو زيني أواشرو نيوشت عشرة قلنا له حاوزيو خايب سفل السويهم حسكم كيفكم كتجزل لكم يعني سو نيوشت عدي حمد يولعي بقلل تسباري مالتيو كاو بعد عسى تروعتي نهري بعد عسى تروعته ناي تركي تندينو مالتيو خلتشحن شاعة ميتن بتعمي يوسي خزي بتعم مالتيو خلتشحن شاعة ميتن أو قوع خبابي خلتشحن 400 سامانيان خلتشحن 500 خمسان خلتشحن 500 يورو لذيذ كارو عتميت نقلن وسخ أرينا منه كاو بعد عسر تخلت إنهاري بعد عسر تخلتها نيتور كبرات مالتيو بشحن شومان تميتن سامانيان إيش تنقلنا شريعتنا نيها بعد عسر تخلتها مالتيو بايزوي كنقرأكم أبزي مالتيو أفتن دينا واقع ولا سمينتو تمزيهم بتي دولار موسخ زي خانة وقت يزفر حزي أو قوعي كل سنة حزيدو ناكالي خالص روح سلازو خانة ولا تم سرحتو ولا تم سميا تم مني والدها سلازي يركو بزح سلازي يسرح إذا أنا سميش عق زي دولار كانيس مالت أي كوننا وقت إني هو أيو مالتي سلازي حزرمو بعد عسر غلطان إيش تنقلناش جيرو زنيو نفش حد شعتي 250 كيلو نيرو حزي ساعة قرشي زأنس هالمهنات بزح حساب سلازي جوز أيمبر نوينا دولار سلاز أنست أي كونن مالتيو كاو بعد عسرتين هالرئي بعد عسرته نشتغل صغيرنيه شحن 340 زي مالت ببز حساب يوصل له مالتيو كاو عني مجرشة برت نريو بعد شو منتي يكون بعد شو منتي 150 خفتي نايز حلفة فيديو أفضل لو إنه قرناشم وساخم أي جوارن خوخ عني حتى حفتي بوشت مسمار استافات أيقات النيرة استافا 295 نحن تخيلو نيتي استافا مدن كعني بعد شد الشعزري بعد شد الشعزر خيرو ناي تركي تندينو مالتي خوخ عني شو بأيو شو ني كيلو 340
220 230 نيرو بزح وسخيرين ستافا بعد 180 نيرو 15 قرش ብቻ ወሰኻሪኒዮ ሱብዝሕ ይጎደካን ካብኡ ሚስማር ኢና ንርኢ ሚስማር ንኪሎ 225 5 قرش ብቻ ወሰኻሪ ኣምበይ 220 እዩ ነይሩ እዚ እቲ ናይ እዋን መዋቕር ዳ እምበር ናይ ቆርቆሮ ቀዊዕ ዘለዎ ኣይኾነን ማለት እዩ ካብኡ ሕዚ ቀፂልና ንኸይድ ናብ ሓሸዋ ንፀፀርን እዩ ሓሸዋ ብጣዕሚ ዝውስኽ ዘሎ ግን ምስቲ ቅድሚ 3-4 መዓልቲ ዝሰራሕኽዎ ግን ብዙሕ ልዩነት የምፅን ንሓደ ቢያጆ 53,000 እዩ ብጣዕሚ ቆንጆ ሕፃ ማለት እዩ ኣነ ባዕለይ ወሪደ ነይረ ብጣዕሚ ቆንጆ ሕፃ ናይ ሓጋይ ይመስል ፅሩይ ሕፃ እዩ ፅሩይ ፀለይ ተዘይ ኮይኑ ክመልሰ ገለ እንተይልኩሞ እንድሕር ኢልኩምዎ ፅሩይ ሕፃ እዮም ዘምፅኡ ተዘይ ኮይኑ ግን ሓመድ ሓዊሶም ከየምፅልኩም ሓጋይ ስለ ዝኾነ ከይረኣኹም ከይትኸፍሉ ማለት እዩ ካብኡ ፀፀር እስካብ 55 እስካብ 56 ፀፀር ማለት 0.2 መህደሚ ናይ ኮንክሪት መህደሚ ወይ ከዓኒ ናይ ቢምና እዚ ኮለን መምልኢ ማለት እዛ ዝረኣኹምዋ ፍሬት ማለት እዩ ካብኡ ከዓኒ ናይ ብሎኬት መስርሒ 0.1 ተኮይንኩም ንቢያጆ 34 ዝዓባይ ሲኖትራክ 16.7 ሜትር ኪዩብ ትሕዝ ማለት እዩ 34,000 እዩ እሱ ሕዚ 4,000 ሲኹን 30,000 ነይሩ ብድሕና ግዜ ደግሞ 26,000 ነይሩ ማለት እዩ ኣጠቃላይ 7,000 ሲኹን ግን ካብ ሕፃ ካብ ፀፀር ንሱ ይሐይሽ ካብኡ ዝቐረና ዘሎ እምኒ እዩ እምኒ እውን ተመሳሳሊ ብዙሕ ወሰኽ ኣይወሰኸን ኣይቀነሰን እስካብ 25 እዩ ዘሎ ፀሊም እምኒ ንሳራት ዝኸውን ማለት እዩ እንግዲህ ያው ናይ ገዛ መስርሒ ንግዚኡ ብሎኬት ንሓንቲ 50 ቅርሺ እያ እኒሃ እዚ ዝነግረኩም ዘለኹ ዋጋ ዕዳጋ ኣብ ከተማ ዓድዋ ብቻ እዩ ካብ ዓድዋ ወፃኢ ዘሎ ምናልባት ታዛ ዓበይቲ መቐለ እያ ኣብኡ ንእሽተን ቅናሽ ክህሉ ይኽእል ኣብ መቐለ ብረት ትገዝኡ ሰባት ግን ጥንቃቐ ግበሩ ናይ ውጭ ኢልኩም ተገዚእኹም ናይ ውሽጢ ዓዲ ከይኹም ማለት እዩ ክብራት ኣሕዋተይና ያው ካብዚ ወፃኢ ንስኻትኩም ትደልይዎ ናይ ገዛ መስርሒ ተልዩ ኣብ ኮሜንት ፃሓፉለይ ኣነ እውን ጠይቃ ከምፀልኩም እያ ማለት እዩ እና ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮ ከምዚኣ ትመስል ነይራ ጥሪ 5 ወይ ከዓ ጃንዋሪ 13 ዝነበረት ናይ ገዛ መስርሒ ኣቑሑት እዚኣ ትመስል ነይራ እንግዲህ ፋብሪካ ክሰርሕ ይበሃል ኣሎ ፋብሪካ ሰሪሑ ኣሎ ማለት ካብ ኩንታል 100 ቅርሺ እንኳን ተቐኒሱ ቀሊል ኣይኮነን ብድሕሪኡ ደግሞ ገዚእኹም ምቕማጥ እዩ ማለት እዩ ስለዚ ክብራት ኣሕዋተይ እስካብ ቪድዮ ፍፃመ ንዝተኸታተልኩምኒ ካብ ልቢ እናመስገንኩ እየ ላይክ ሸር ሰብስክራይብ ምግባር ደግሞ ኣይትረስዑ ዋጋ ሰራሚክ ስርሕልና ኢልኩም ነይርኩም ዋጋ ሰራሚክ ብናይ ስምረት ቻናል ካልኣይ ቻናሌ ሰሪሕ እየለኹ እያ ብኡ ኸይድኩም ርኢኹም ትፈልጥዎ ትኽእሉ ኢኹም ሰራሚክ እውን ብጣዕሚ ይወሲኹ ዘሎ ኣብ ውሽጢ 20 መዓልቲ 2 ግዜ ወሰኽ ገይሩ ማለት እዩና ብኡ ኸይድኩም ርኢዎ ስለዚ ደቂ ዓበይቲ ወይ ብጣዕሚ ንፈትወኩም ሰሰናዩ